السلام عليكم. بالنسبه للكيستيون ديال طابلو فونكسيون مودا موتور تيرميك ديال 4 طون، غادي نشوفو غناخدو مثال. حنا المثال اللي هو كيكون شي شويه كيجي بالنسبه صعيب شي شويه على الدراري، بالنسبه اللي كيجي شويه صعيب بالنسبه في لي كيستيون. كناخدو مثلا ديال 6 سيلندر، غناخدو ديال موتور 6 سيلندر. لوردر داليماج ديال 6 سيلندر هو 1 5 3 6 2 4. الديكالاج اونتر لي مانيطو كناخدو 720، حيت عندنا ها هي عندنا 720 دو تور ديال الفيل بروكا هي 720. كنقسموها على نومبر دو بيستون. شحال عندنا من بيستون؟ عندنا 720. غنقسمو على نومبر دو بيستون. لو بيستون سي بيستون، هاي سي بيستون غتعطينا 120 دوغري. واخا بالنسبه لهنا غناخدو السيلندر الاول. السيلندر الاول كيدير لنا ادميسيون كومبريسيون اكسبلوزيون ايشابمون عادي. بالنسبه شكون اللي غيجي من مورا الان اللي غيدير لنا، غنمشيو بالاكسبلوزيون. غنخدمو بالاكسبلوزيون. شكون اللي غيجي من مورا الان غيدير لنا الاكسبلوزيون؟ اللي غيجي هو 5. ها هو 5، يعني هو اللي غادي يجي يدير لنا الاكسبلوزيون. نورمالمون ملي غادي يجي يدير لنا الاكسبلوزيون خصو يجي يديروا لنا من هنا، يعني الا جينا غنديرو واحد، يعني خصو يجي يديروا لنا من هنا. ولكن عندنا الديكالاج ما بين لي مانيطو هو غير 120. دونك عندنا ها هي 60 ها 120. دونك خصو يدخل ضروري، خصو يدخل واحد 60. دونك غادي يبدا لنا من هنا وغيمشي 60 120. ها هي 120 ها 180. دونك ها هي ليكسبلوزيون ديالها، ها هي اكسبلوزيون. ها هو دخلنا ب100، دخلنا ب60، حيت انه هاد البيستون الان فاش كمل، يعني قبل ما يكملنا يوصل للبي ام اش، يكمل ليكسبلوزيون ديالو، بدا الاخر في الاكسبلوزيون حتى بقات له 60 دوغري ويكمل الاول، حتى بقات له 60 دوغري ويكمل ليكسبلوزيون. رقم 5 اللي جاي من موراه بدا ليكسبلوزيون قبل ما يوصل هذا البي ام اش. رقم 5 قبل ما يوصل ب 60 دوغري رقم 5 بدا ليكسبلوزيون. شكون اللي يجي مور رقم 5؟ غيجينا رقم 3. رقم 3 نورمالمون خصو يبدا لنا، هو نورمالمون خصو يبدا لنا حتى يعني يسالي هذا، يعني يبدا لنا من هنا، ولكن خصو كاين ديكالاج ديال 100 ديال 60 دوغري. دونك غادي يجي غيبدا لنا من هنا. هذا هو رقم 3. دونك غادي يبدا لنا من هنايا وغيكمل ضروري يكمل 60 دوغري. دونك ها هي ها 60 ها 120 وغيرجع لهنا ويكمل 180 ديالو. دونك هنا غادي يجينا اكس بلوزيون. صافي. هذا رقم 3. شكون اللي غيجي من رقم 3؟ غيجينا رقم 6، بيستون رقم 6. هنا غادي رقم 6 نورمالمون خصو يبدا لنا من هنايا، نورمالمون عادي خصو يبدا لنا من هنا، ولكن كاين ديكالاج ديال، يعني قبل هذا ما يكمل الاكسبلوزيون ديالو كيبدا الاخر ب 60 دوغري قبل. دونك هذا غيبدا لنا من هنايا، يعني غادي يبدا لنا بعادي مع الاول، غادي يكون عادي بحال ما كان. غيجي هنا اكسبلوزيون. شكون اللي غيجي مورا 6؟ غيجينا 2 غادي غيجينا 2 هو هذا. دونك قبل هذا ما غيكمل خصو الاخر يبدا لنا، يعني غيبدا لنا من هنا. دونك غادي يبدا لنا من هنا وغيمشي 60 120 180. غيجي هنا اكسبلوزيون. شكون اللي غيجي من مورا 2؟ غيجينا الكات هو هذا، يعني نورمالمون خصو يبدا لنا من هنايا تيكمل الاخر، ولكن كاين ديكالاج ديال 60 غادي يبدا لنا من هنا. ها هو وغادي يكمل لنا 80 دوغري. ها 60
120 ها 180 غتجينا هنايا 180 غتجينا هنا اكسبلوزيون صافي. وكنعمرو الطابلو ديالنا عادي كنقسمو الطابلو ديالنا كنعمروه عادي. عندنا ليكسبلوزيون اش غيجي مورا ليكسبلوزيون اش غادي يجينا غيجينا ايشابمون ها 60 120 ها 180 يجينا هنا ايشابمون. مورا ليشابمون غادي يجينا ادميسيون ها 180 هنا غيجينا ادميسيون وهنا غيجينا كومبريسيون كون. ونكملو هنايا 60 حيت ها هي عندنا هنا 60 هادي 60 وهادي 60 هادي 60 وهادي 60 وهادي 60 وهادي 60. عندنا هنا 60 خصنا 120 دونك ها 60 ها 120 ها 180 دونك هنا كومبريسيون صافي. عندنا هنا اكسبلوزيون اش غيجي مورا اكسبلوزيون عندنا هنايا 60 120 ها 180 اش غيجينا مورا اكسبلوزيون غيجينا ايشابمون. مورا ليشابمون غادي تجينا مورا ليشابمون غتجينا ادميسيون غتجينا ادميسيون. مورا لادميسيون غتجينا كومبريسيون ها هي كومبريسيون فيها 60 ها 60 120 60 ها هي 60 120 180. بالنسبة للرقم 4 عندنا كومبريسيون عندنا 60 120 180 غتجينا هنايا اكسبلوزيون ايشابمون غتجينا هنايا ادميسيون حيت عندنا هاهي 60 120 غتجينا اد ونكملو هنا ام ادميسيون كومبريسيون. هنا كتبقى لنا كومبريسيون فيها 120 ان البيستو دائما كيضرب لا سيركل ديالو اللي هي 180 دوغري. عندنا هنايا 60 هنا غتجينا ايشابمون اي ونكملو هنا شابمون 120 ها هي 120 غتجينا 120 عندنا 120 ها 160 ها 120 ها 180 غتجينا هنا اكسبلوزيون ايشابمون غتجينا ادميسيون وغتجينا هنا كومبريسيون. هنا اكسبلوزيون غادي تجينا هنايا بحال هذا غادي تجينا عاديه بحال هذا. عندنا هنايا 60 120 180 اكسبلوزيون ايشابمون غتجينا هنايا ادميسيون عندنا هنا 60 100 عندنا هنايا 60 120 180 هي ايشابمون ادميسيون وتجينا هنا كومبريسيون. اذا هذا هو الطابلو دو فونكسيونمون ديال 6 سيلندر موتور ا 4 طون ا 6 سيلندر. قلنا اش كنديرو باش كنحددو هذا الطابلو هذا كنحددو لوردر دانجيكسيون ديال لو موتور 6 سيلندر او لا 4 سيلندر او لا 3 سيلندر او لا 5 سيلندر او لا لو نومبر اللي بغا يكون. كنحددو لوردر داليماج ومن بعد كنحددو الديكالاج ديال لي مانيطو. الديكالاج ديال لي مانيطو كيفاش كنحددو كنديرو 720 اللي هي دو تور ديال فيلبروكا دو تور اللي هي 720 جوج دورات ديال فيلبروكا حيت الا هبط البيستو فاش كيهبط كيدير لنا 90 فاش كيولي يهبط كيطلع كيدير لنا 90 اخرى هي 180 فاش كيهبط كيدير لنا 90 ياك فاش كيولي يطلع كيدير لنا 90 هي 180 هي 360 والدو تور ديالو هي 720. دونك هنا كندير 720 مقسوم على نومبر دو سيلندر هذا كيتسمى لو نومبر دو سيلندر هذا 720 مقسوم على نومبر دو سيلندر كيعطينا ديكالاج ما بين لي مانيطو ولي مانيطو. هذا فيما يخص طابلو دو فونكسيون دا موتور تيرميك. احنا درنا هذا الكيستيون اللي هو كيكون شويه اللي هو شويه كومبليكي شويه اللي كيكون شويه صعيب. اما بالنسبه لكاتر سيلندر راه ساهل كدير 720 مقسوم على 4 غتعطيك 720 فين كنديرو 720 لو نومبر دو تور مقسوم على 4 سيلندر كيعطينا هي
هي 180. يعني الديكالاج ما بين المانيطو والمانيطو هي 180. يعني ان هذا البيستون الاول غادي يدير لنا ليكسبلوزيون هنايا. شكون اللي غيجي من موراه؟ مثلا الا درنا مثلا 4 سيلندر 1 1 3 1 3 1 3 4 2 ولا 1 3 2 4 1 3 2 4. يعني درنا 1 3 غيجي موراه 3. هذا درنا ليكسبلوزيون مثلا من درنا اكسبلوزيون من 360 من 360 حتى الى 540. هذا داروا لنا مثلا الان. يعني الاخر اللي غادي يجي من موراه واحد الجدول هنايا C1 C2 C3 C4. هنا admission compression explosion échappement. الآن إلا قلنا مثلا هنايا الآن مثلا قلنا 1 3 2 4 1 3. الآن درنا الاكسبلوزيون ديالو هنايا في هاد لافاز هادي. إلا قلنا هنا 0 180 360 540 720. الا درنا هذا الاكسبلوزيون هنايا شكون اللي غيجي من موراه؟ غيجي من موراه 3 فين غادي يديروا لنا؟ هذا داروا من 360 حتى ل 540. دونك غيدير لنا من 540 حتى ل 720. هذا 3 يديروا لنا هنا. دونك هذا يجينا هنا اكسبلوزيون. هذا ما فيه ما الديكالاج كيكون هو 180. بالنسبه غادي يجينا الدو. هذا داروا لنا من 540 720. الاخر غيديروا لنا من 0 ل 180. دونك غادي يدير لنا هنا الاكسبلوزيون. غيجي موراه 2 غيجي موراه 4 غداروا لنا هذا من 0 ل 180. الاخر غيديروا 180 360. غيجينا هنا اكسبلوزيون. وكنكملوا الطابلو ديالنا. هادي اكسبلوزيون échappement admission compression. هنايا اكسبلوزيون explosion échappement admission compression. هنا اكسبلوزيون échappement admission وهنايا كومبريسيون. هذا هو الطابلو ديال 4 سيلندر. هذا هو الطابلو ديال 4 سيلندر. الطابلو ديال 4 سيلندر موتور 4 سيلندر. وكنشكركم. وهذا هو فيما يخص طابلو فونكسيونمون ديال موتور تيرميك ديال 4 سيلندر. وشكرا. وابونيو لاشين باش يوصلكم الجديد.